والجماعة والاهل والعراض. هاي تايتها، ثالثها هاي تاي يقعدون غادي بأربيل وغير اربيل. هي هاي الشيوخ ضوعانا ببطل مال العرق، ببطل مال ويسكي من عمت عينهم ونعلى على والديهم. وقت صحيح يقول لك التفرقة، واهل الجنوب كلهم هناك جاي يدافعون. طلعنا بس ننقذ اعراضنا. هاي بناتنا كان ننقذها من الزمرات الداعشيه اللي اخذوها، واكثرها اخذوها راح يسوون الانبار مثل الموصل ما سووها، مثل ما سووها الموصل، سووا بالرمادي 4 اشهر بدون رواتب، العالم الدق، وحتى المحلات ما عاد تطب الدين. اهل الجنوب على راسي، كل مو عمل قدامهم، افتوا بولدهم، ضحوا باطفالهم بجهالهم، تهموهم بتكريت. والله شنو يبقون ثلاجه من عمت عينهم؟ اهل ما عندهم غيره، يجي من هناك يضحي بنفسه، ياخذ له ثلاجه ما تسوى الكروه اللي يوديها. لا والله، والله ذولاك عندنا بالرمادي والله ابطال، والله احسن من ربعنا، والله العظيم واشرف من ربعنا اللي بوعونا وقعدوا غادي كل من يوم يحكي. والله الرمادي والرمادي ما نريد حشد. هاي نتائجها، هاي نتائجها، هم وياهم بوعونا بيع. يا اخي ما يصير حد، الله ما يقبل. حاطيهم بيد الله، بيد الله واهل البيت. اذا ان حوبه العوائل هاي وهالنساء لها حوبه، تطلع حوبتنا من عندهم. وان شاء الله، ان شاء الله بعزم الرجال الابطال تسوى او يرجعون وحسابهم يصير الله. ليش؟ هاي نتائجها، حسبي الله ونعم الوكيل. بارك الله فيكم، واهل الجنوب على راسي، اهل الجنوب على راسي.